من أقدم الأمثال الطريفة وأشهرها عند العرب قولهم: نفس عصام سودت عصاما. يضرب في نباهة الرجل الذي حقق منزلته بمفرده دون أن يرث علما أو مجدا، فقد قال العرب القدامى: كن عصاميا ولا تكن عظاميا. أي اعتمد على نفسك في بناء صروح مجدك، ولا تتكل على ما ورثت من أمجاد الآباء والأجداد. تعود قصة المثل إلى العصر الجاهلي. كان لدى ملك الحيرة النعمان بن المنذر عامل متواضع في بلاطه يدعى عصاما الجرمي. أخذ عصام يتقرب إلى الملك حتى صار بجهده وذكائه وتفانيه في خدمته حاجبا له، وما فتئ يرتقي في المراتب حتى صار من أقرب مساعد النعمان. ذا عصيت عصام بين العرب حتى قال فيه الشاعر الشهير النابغة الذبياني: نفس عصام سودت عصاما، وعلمته الكر والإقدام، وصيرته بطلا هماما، حتى علا وجاوز الأقوام. وسرت كلمات النابغة حتى بات عصام قرينا للاجتهاد والاعتماد على النفس لا على الغير.